ولا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اللهم عليك باليهود اللهم عليك بالهندوس اللهم عليك بالصليبيين اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ناصر المسلمين انصر إخواننا المسلمين في كشمير وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان اللهم انصرهم واحفظهم وثبت أقدامهم يا قوي يا عزيز اللهم طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وأخرجهم منه أذلة صاغرين اللهم أعز الإسلام والمسلمين والباكستان اللهم انصر جنود الباكستان اللهم انصر جيوش الباكستان اللهم احفظ جنودنا اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين اللهم آمنا في وطننا وأوطان المسلمين اللهم آمنا في شهورنا اللهم آمنا في بلادنا وبلاد المسلمين اللهم آمنا في حدودنا وقيودنا اللهم احفظ حدودنا وقيودنا اللهم أعز الإسلام والمسلمين والباكستان وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل بلاد الحرمين آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم احفظ بلاد الحرمين اللهم احفظ بلاد الحرمين اللهم احفظ بلاد الحرمين اللهم احفظ بلادنا وبلاد المسلمين يا قوي يا عزيز ربنا آتنا في الدنيا حسنة